السلام عليكم، صحة فطوركم، j'espère que vous allez bien. رانا في ال10 ايام الاواخر، هذه ال troisième départ تاعي للسوق تاع ال gros باش نقضي العائلات اللي مستكلف بها، اللي ان شاء الله كل واحد يعني يكون قادر يدير ال geste هذا. ال message تاع اليوم حبيت seulement نطلب السماح من العباد لما يبعثوا لي في ال privé باش يقول لي عاونا، سواء كسوة العيد، سواء مصروف، سواء قضيان. الله غالب، الله غالب، الله غالب، قسما بالله العظيم وجع عندي ما نبخل واحد. انا حتى انا الحالة راني فيها دوكا actuellement يعني يعلم بها غير ربي، mais bon كي نحيها من فمي ونفرح عائلات، pour moi انا الدنيا وما فيها. كي تعود عائلات كاملة بولادهم، برجالتهم، بنساهم فرحانين في رمضان هذا ويفطروا كي الناس، ويعني وتدخل لهم تعمهم الفرحة في البيت، هذيك هي الصح عندي انايا. mais الله غالب راني، c'est pour ça des fois ما نقدرش ن répondre عليكم، parce que ما نقدرش نقول كلمة ما نمدش ولا ما نعاونش ولا ما نقدرش. اني والله غير نحشم منكم، قسما بالله غير نحشم منكم. صافي اسمحوا لي، اسمحوا لي. او كما يقول لك لا يكلف الله نفسا الا وسعها، اللي قدرت عليه راني ندير فيه، والحاجة القليلة برك راني قادر عليها، sinon كنا راني نعاون كل واحد يطلبني. الحاصل صحة رمضانكم، j'espère ما تغشيتوش مني، ما تقلقوش مني، وادعوا لي يا ربي، ربي يفرج عليا. هذا ما كان، هذا واش نحتاج كلمة دعوة مسقمة تاع ربي يفرج عليا. ورمضان كريم، وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا، ونحبكم نحبكم نحبكم نحبكم.